مشكلتي أنني أحب بصدق، أعطي من قلبي كما لو أنني أملك كنزا لا ينفد، وأغمر الآخرين بعاطفة نقية خالية من التكلف. لكنني في كل مرة أقدم هذا الحب لأشخاص لا يجيدون سوى التمثيل، يظهرون اهتماما لا يشبه الحقيقة، يسألون عنك لا لأنهم مشتاقون، بل لأنهم لا يريدون أن يختفوا من حياتك فجأة. وأنا كنت أفرح، أبتسم، أطمئن، وأقول في داخلي: ربما وجدت من يفهمني، من يبادلني الشعور، من يقدر نقاء قلبي. لكنني كنت أعيش الوهم وحدي، كنت أكتب حكاية حب، أدون لحظاتها وأحفظ تفاصيلها، بينما الطرف الآخر لا يملك حتى فكرة عمن يحدث في داخلي. أصعب ما في الأمر أن تشعر بالوحدة وأنت في علاقة، أن تشعر بالغربة في حضرة من أحببت، أن تبكي دون أن يسألك أحد ما بك، أن تختفي فلا يلاحظ أحد غيابك، وأن تعود وكأنك لم تذهب. تسأل نفسك 1000 مرة: لماذا كلما أحببت أكثر خذلت أسرع؟ لماذا يقابل صدقي بالتجاهل ووفائي بالبرود؟ ربما المشكلة ليست فيهم، بل في قلبي الذي لم يتعلم بعد كيف يحمي نفسه، كيف يغلق أبوابه في وجه الزيف، وكيف يفرق بين من يستحق أن يدخل ومن يجب أن يظل خارج السور.